السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انا اتأخرت عليكم الفترة اللي فاتت دي خالص، لان حتى انا يعني مش طالعة بقالي كتير، لان كان عندي ظروف. كان يوسف تعبان جدا جدا جدا، وده يمكن كلامنا النهاردة هيبقى حوالين النقطة دي. يا ريت ما نأذيش بعض، وده هيبقى عنوان الفيديو اللي انا هعمله النهارده. يا ريت ما نأذيش بعض. نأذي بعض ازاي؟ ان انا يبقى عندي عيل تعبان او بنتي تعبان او ابني تعبان وابعته المدرسه يعدي زمايله. ابقى عارفه ان ابني سخن، ابقى عارفه ان ابني عنده دور برد، عنده رشح، عنده عطس، واسيبه على زمايله. يجي المدرسه يقعد جنب زميله يعطس في وش زميله، وطبعا العيال بيلعبوا مع بعض، بعد ما يعطس يلمس ايد زميله. يبقى انت كده اذيتي الناس اللي حواليكي، ويبقى حرام عليكي، انت خدتي وزر. انا واحده من الناس ابني مناعته ضعيفه، فلما اي حاجه بياخدها، لما راح المدرسه ده كان اللي حصل، ان هو كان جنبه حد تعبان. مجرد ما عطس، مجرد ما كده ابني تعب تعب تعب، ربنا اللي عالم. احنا خدنا اسبوع شكله عامل ازاي، شكله عامل ازاي، مش اي حاجه والله العظيم. اتبهدلنا وهو اتبهدل عشان حد او ام مش فارق بالنسبه لها ابنها، ولا فارق بالنسبه لها اللي حواليها. بجد حرام. يا ريت نراعي بعض، يا ريت نتقي ربنا في العيال، عيالنا وعيال غيرنا. لان انت مفكره ان انت كده يعني عدت، لا، خدتي وزر الطفل اللي عيل او العيل اللي عيل. حرام عليكي. ابنك تعبان مش هيجيب شهاده الدكتوراه يعني. قعديه لحد ما يطيب، تعملي له حاجات سخنه وقعديه وراعي ابنك لحد ما ربنا يشفيه، وبعد كده نزليه. انما انزله وبهدله وبهدل اللي حواليه، يا ريت يعني، يا ريت مش عارفه اقول ان نراعي بعض اكتر من كده. يا ريت يبقى عندنا ضمير، يا ريت يبقى عندنا ضمير، لان ده ضمير في الاول وفي الاخر. دول عيال بتلعب مع بعضها. العيل التعبان اللي جاي ده هيلعب مع زمايله، هينشر الوباء. طب ليه ما يبقاش عندنا تحضر؟ ليه ما يبقاش عندنا تفكير؟ ليه ما يبقاش عندنا خوف من ربنا؟ ليه؟ ما علينا. هو فده اللي اخرني. انا هعمل دلوقتي كوبايه هوت شوكليت. هعمل ايه بقى؟ معايا كيس كريم شانتيه. تمام. طبعا ماليش مزاج اعمل حاجه اصلا، بقالي كذا يوم ومش مصدقه اصلا ان انا ممكن بصفة تتحسن. كان مزاجي مش عارفه اقول ايه ولا اتكلم في ايه والله. اعصابي كانت تعبانه ومزاجي كان وحش جدا. معلقتين كريم شانتيه. عندي هنا عندي برضو معلقتين لبن بودره اهو. تمام. عندي بقى المكون الرئيسي. عندي معلقتين كاكاو، معلقتين كبار كاكاو. يبقى معلقتين كريم شانتيه، معلقتين لبن بودرة، معلقتين كاكاو. تمام. عندي كمان معلقتين نشا. ده كان اخر النشا اللي عندي. التعب ده خلاني وقفت ان انا اشتري حاجات مركزه معاه هو بس، لان التعب كان شديد. مش عاوزه اقول لكم، حرام ما بتنزلش، وربنا يعافي ولادنا كلهم. كانت حاجه ربنا ما عاد يقعدها بجد. خلاص. عندي بقى السكر، معلقتين سكر، ولو سكر بودرة يبقى مفيش مشكلة برضه. معلقتين سكر، والسكر بقى انت اللي بتتحكمي فيه. عاوزة معلقتين، عاوزة اكتر، براحتك. تمام. بس هي دي البودرة بتاعت الهوت شوكليت.
معلقتين كريم شانتيه، معلقتين نشا، معلقتين كاكاو، معلقتين لبن بودرة، معلقتين كبار سكر، او لو انت بتحبيه بقى اكتر من كده مفيش مشكلة. تمام. هجيب بقى انا دلوقتي الكنكه بتاعتي وهحط معلقتين كبار هنا كده اهي، ومعايا قطعة شوكولاتة هحطها، وهجيب اللبن واجيب اهو. بقى الكوباية بتاعتي اهو على النار على طول، ما تستنيش. خد غلوة واحلى، شوفوا احلى كوباية هوت شوكولاتة. انزل بقى بيه كده اهو، شوفوا. عاوزة اقول لكم تحفة، ده غير طبعا ان هو يعني مغذي اهو. يبقى هنا ازينه بقى معايا هنا مارشميلو، كده عندي كمان بشر للشوكولاته. ايه العظمه دي! الف الف هنا. كوبايه هتشربيها بره غاليه جدا، انت ممكن تعمليها في البيت. احلى هوت شوكليت، والبودره بتاعته ممكن تحتفظي بيها وتعملي كل ما يهفك كده دماغك ان انت تقعدي بالليل وتعملي حاجه حلوه ليكي او للاولاد. شوفوا كمان تحفه، اجمل هوت شوكليت. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل ما هو جديد وكل ما هو مفيد، وكمان دايما اقدر اتواصل معاكم. ما تنسوش تنزلوا كمان تصلوا على سيدنا محمد كتير في الكومنتات عشان ناخد حسنات مع بعض. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحبكم.